ما نحتاجش ندوي بزاف. خديت كاس العالم اللي فات وجاي ناخذ حتى هاد كاس العالم بلا صداع بلا والو. وهاد المرة راه جايب معايا بنزيما ال ballon d'or، وباش تكون في خباركم احنا جينا باش ننافسوا ونحاولوا نتاهلوا للدور الثاني. احنا ناكلوا الهريسه وما يهمنا حتى شيء. واصلا فما حاجة في هاد ال coupe du monde، ما بغيناش نخلعوكم، ولكن حنا راه ما كنهضروش بزاف، حنا كنلعبوا كره الدق والسكات. وراه جايبين معنا اريكسن باش تكون في خباركم. وحنا غير دراوش ما قادين لا على صداع لا على والو، جايين نلعبوا معاكم شوية وغادي نمشيو بحالنا. حنا اصلا مولفين حدنا دور المجموعات، لا مشينا تفتناهم كتشدنا الدوخه. هادشي اللي كاين. فين حنا؟ حنا في قطر. واش من عام؟ وحنا في 2022. اجي ياك ما سافرنا عبر الزمان ولا شي حاجة؟ لا علاش؟ وكيفاش جينا عاوتاني في نفس المجموعة بحال كاس العالم اللي فات؟ وداكشي اللي بان لي حتى انا، ولكن بيني وبينك مزيانه. وعلاش زعما؟ حيت غادي ندوز متصدر ديال المجموعة بحال المرة اللي فاتت. وندوز انا الثاني. اش بيكم خويا؟ ما راكمش وحدكم في المجموعة هذه. شتك كتغوت ومتحمس. طبعا نتحمس، وانت يا استراليا ما تتكلمش ولا؟ انا مؤلف نخرج من دور المجموعات. كيفاه راه تفكر هكا خويا؟ على اساس انتم ديما فايتين المجموعات. المرة هذه مختلفه، انا حاسس انه فما حاجه هذا العام. فرنسا نعم، شنو زعما انتم ما تخليوناش هاد المرة ندوزو حنا الاولين؟ تو شوية لاباس وما يمكنش، وانتم ديما دايزين انتم الاولين واخدين اللقب كاع. واخا هكاك خاصنا ندوزو متصدرين ديال المجموعة على قبل المعنويات. ولا قلت لك على وجه اريكسن، ايه حقا فكرتيني فيه، ولا مزيان بعدا. دابا ولا مزيان مزيان، ايوا مزيان، داكشي اللي بغينا فرحنا ليه. هي صافي تعامل. لا ما صدقتيش انت. المهم حتى المركز الثاني مزيان، وإلا ضمنتيه حتى هو. كيفاش؟ وترى تونس عندهم واحد الزهر بحال والو، تلقاهم دازو من الاولين كاع. ويلي زعما وكنهضر معاك، عرفتي كتقرب تلعب معاهم كيضربوا لك اللعابه، اللعاب يماركي على راسو، عرفتي شي لعيبات مشكل. وهي خاصنا نزيرو، زاير زاير لا بغيتي تاهل. المهم انا قلت لك انت تعرف، صافي plan كون هاني.